ترى الحكومة العراقية هم حقها، هو مطر غزير بعد هذاك اليوم، وحتى يقولون هاي روسيا هم مغرقت. عمي هذا صرف الصحة ما يلحق، هذا الماي ما يلحق، والحكومة تذب ملايين. أنا أخاطبكم على هاي قناتكم البغدادية توصلون صوت الأنور الحمداني وحسين الخشوقة الله يحفظهم. عمي أنا ما أخلي ولا قطرة ما يطيع على العراق. شلون حجي شلون؟ أسقف العراق بويا، أسقفه شنكو ونايلون من فوق وتراب تبن وسلطة مرازي بشحلات بالشعيبة هناك. اكو هاي البواري مال النفط مشمرة هناك بالبصرة. اسقفه اخلي مرزابين على السعودية واربعة على تركيا واربعة على الكويت وستة وين اذبهن بهذا بالفاو على البحر. حجي زين هاي الفكرة اطلعها. انا طلعتها عمي، واذا يردون الا لكم انا سلطة، انا سلط العراق بيدي. واذا خر العراق ما يخر كفيلكم الله، ما يند الندي دا اخليه يا عمي والله. زين ايران تقبل على المراسيب على واحد نخلي على ايران، واحد مرزاب واحد يعني على تركيا 4 يقبل. اي السعودية 20 ها والله 20 مرزاب يا عمي احسن هيك، ويفيدنا هذا يفيدنا بالحر. لا طقت محولة لا ردت محولة، احمل كيبل نخليه صيف وشتاء سقوط هم اللي عنده حمامات يصعد الفوق يطير. يا عمي توكل على الله، الله وياكم.